التخصص تاعي هو الطبخ الفرنسي، la gastronomie française، ونخدم العراس. السلام عليكم، غراب محمد وليد، 32 سنة، من البليده، chef cuisinier gastronomie. 2006 بديت نقرا على pâtisserie في التكوين المهني، قريت مده عامين. كي كملت stage تاعي التحقت directement في المدرسة الخاصة في شراقه للطبخ والحلويات، الطبخ الفرنسي. التخصص تاعي هو الطبخ الفرنسي، la gastronomie française، ونخدم العراس. الصعوبات اللي نواجهها في المجال تاع la cuisine، واي شيف في ال domaine راح يواجهها، هي الحقره بالعين. كاين الناس بزاف اللي تحقر بالعين. الهدف تاعي المستقبلي ان يكون عندي مطعم خاص بيا في ال domaine تاعي، والناس نفرحهم كاع، والناس كاع تفرح بيا. Merci Octifood على الاستضافه، وكامل الناس اللي راهي تشوف فينا وتتبع la page هذه، j'aime و abonner.